إذا شوفوا التمرين 60 صفحة 70. سؤال واحد: بين أن f قابلة للاشتقاق على يمين زيرو، على يمين صفر. لدينا f دو x كتساوي 1 ناقص x على 4 عامل لجذر x ناقص 2 على بيسونس 2. إذا باش نديرو دراسة قابلية الاشتقاق على يمين زيرو، نحسبو الصورة ديال زيرو لي اوتوماتيكمون زيرو على 4 هي زيرو مضروب في هاد العدد كامل، إذا هي زيرو، إذا هي واحد. الصورة ديال العدد زيرو كتعطيني هي واحد. نجيو من بعد نديرو ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو بليس ديال إف دو إكس ناقص إف دو زيرو، لا إكس ناقص زيرو اللي هي إكس بطبيعة الحال ما تغير والو. إذا غنحاول نعوض الدالة بالقيمة ديالها. إكس تؤول ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو بليس، عندنا إكس، عندنا هنا هي واحد ناقص إكس على 4 عامل لجذر إكس ناقص 2 الكل أس 2 ناقص بطبيعة الحال الصورة ديال زيرو اللي هي واحد. إذا نحاول نختزل واحد مع واحد، عددين متقابلين. إذا غتبقى لنا ليميت دو إكس تؤول إلى زيرو بليس، يعني زيرو على اليمين ديال إكس ناقص إكس على 4 عامل لجذر إكس ناقص 2 الكل أو كاري. وإلا خدينا هادي نقدرو ناخدوها بهاد الشكل هذا اللي هي زيرو ناقص إكس على 4 عامل لجذر إكس ناقص 2 إكس ناقص 2 الكل أو كاري مضروبة في المقلوب ديال إكس اللي هي واحد على إكس. إذا نختزل إكس مع إكس، يبقى لنا هنا كنتيجة نهائية اللي هي إكس تؤول إلى زيرو بليس ناقص واحد على 4 عامل لجذر إكس ناقص 2 الكل أو كاري. هنا راه الجذر مداخلش على، عفوا هاد الجذر مداخلش على العدد اللي هو 2 إكس. إذا تساوي مباشرة دابا إكس تنفيغا. إذا إكس تؤول إلى زيرو بليس، يعني على يمين كما كنقولو على يمين زيرو ديال ناقص ديال إف دو إكس ناقص إف دو زيرو على إكس تساوي، ونحاول نخدمها أمامكم هنا. هنا زيرو، زيرو ناقص 2 اللي هي ناقص 2 ناقص 2 أس 2 اللي هي 4. إذا هاد المجموع هذا كامل يعطيني هو 4. اختزل 4 مع 4 شنو يبقى لي؟ ناقص 1. وبالتالي F قابلة للاشتقاق على يمين، قابلة للاشتقاق على يمين صفر. شوف السؤال جوج: بين أن اف بريم دو إكس كتساوي ناقص واحد على 2 عامل لجذر إكس ناقص 2 عامل لجذر إكس ناقص 1. إذا نحدد نحسب الاشتقاق ديال اف دو إكس، يعني اف بريم دو إكس تساوي، نحاولو نحسبو الاشتقاق، دونك هي 1 بريم ناقص هاد العدد كامل اللي هو على شكل جداء دالتي إكس ناقص 2 أس 2 بريم، يعني اف بريم دو إكس تساوي الاشتقاق ديال عدد واحد اوتوماتيكمون معروف اللي هو عدد، الاشتقاق ديال أي عدد اللي هو عدد اللي هو حقيقي كيساوي لنا. إذا كتساوي لنا زيرو، دونك غنحيدو نحتفظو بهاد العدد هذا. إذا هادي هي إكس
على 4 بخيم عامل لجذر إكس ناقص زوج أس 2 زائد إكس على 4 عامل لجذر إكس ناقص جوج أس 2 بخيم. سي بيان. دابا نحاولو نمشيو وحدة بوحدة. دونك الناقص احتفظوا بيا نديرو القوس من أجل التنظيم لا غير. دونك إكس اشتقاق ديال إكس هو واحد، دونك غتجيني هادي هي واحد على 4 عامل لجذر إكس ناقص زوج أس 2 زائد غنحتفظ هنا بإكس على 4 تجينا هنا والاشتقاق ديال دي اللي هي جوج مضروبة اشتقاق جوج زيرو اشتقاق ديال إكس جذر إكس اللي هي واحد على جوج جذر إكس. عامل لجذر إكس ناقص جوج، لأن جوج ناقص واحد هي واحد، دونك واحد لا داعي للكتابة ديالها. تساوي نحاول واحد على 4 عامل لجذر إكس إذن ناقص احتفظت به هنا واحد على 4 عامل لجذر إكس ناقص زوج أس 2. هنا منغير والو، جينا نختزل جوج مع جوج، إذن ستبقى لنا هي زائد إكس على 4 عامل نديرو هنا جذر إكس ناقص جوج على جذر إكس. نقدر نعمل بواحد على 4، إذن ناقص نعمل هنا بواحد على 4 نجي هنا نخلي هادي تجيني هنا جذر إكس ناقص جوج أس 2 زائد هاد جذر إكس هادي ناخدها ونردها هي جذر إكس أس 2. لماذا؟ نقولكم لماذا. جذر إكس ناقص جوج على جذر إكس، لأن إكس تنتمي إلى إغ بليس، يعني موجبة. داكشي علاش درت هنا جذر إكس أس 2. إذن هنا ناقص واحد على 4 ونعمل كذلك بعد ما نختزل هنا بجذر إكس نعمل بجذر إكس ناقص جوج. إذن غيتبقى لي هنا جذر إكس، تبقى لي هنا جذر إكس ناقص جوج زائد من بعد ما اختزلت زائد، وهنا نعملت بهادي تبقى لنا هنا جذر إكس. إذن تساوي ناقص واحد على 4 جذر إكس ناقص جوج، وهنا جذر إكس زائد جذر إكس اللي هي جوج جذر إكس. إذن تجيني هنا جوج جذر إكس ناقص جوج تساوي، نعمل هنا بجوج وغتخرج عندنا هنا تولي لنا هي ناقص واحد على جوج عامل لجذر إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس ناقص واحد. إف بخيم دو إكس وبيناها بالتالي. تابع السؤال جوج يعطي جدول التغيرات. حنا حصلنا على إف بخيم دو إكس كتساوي هي ناقص واحد على جوج
جذر إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس ناقص واحد. عندنا لدينا دالة معرفة على إغ نجمع بليس، يعني عندنا دي دو إف إغ نجمع بليس يعني موجبة ومحرومة من الزيرو. إذا نحاول نزيد نحط تبسيط ونديرو في جدول التغيرات. نقدر هاد الناقص ندخلها على أحد الأطراف، إذا بمعنى تولي لي واحد على جوج ناقص جذر إكس زائد جوج عامل لي جذر إكس ناقص واحد. قلنا هاد الناقص ندخلها هنا، دونك وبالتالي ندير جدول تغيرات اللي غندير فيه حتى جدول الإشارات. إذا نحط الأطراف كاملة ناقص جذر إكس زائد جوج، الطرف الثاني اللي هو جذر إكس ناقص واحد إف بريم دو إكس و إف دو إكس اللي ندير التغيرات ديالها. الدالة عندنا من الزيرو مع العلم أنها غير معرفة في الزيرو بليس لانفيني. إذن إلا جينا هنا درنا ديال واحد جذر إكس، دونك إكس كتساوي واحد يعني إكس جينا هي واحد ناقص إكس كتساوي ناقص جوج ناقص ناقص تولي لنا هي ربعة أو ناقص ربعة وتولي ربعة حيت عندنا هنا موجبة. دونك عندنا ربعة إشارة سالبة موجبة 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 سالبة، دونك سالب موجب سالب تناقصية تزايدية تناقصية. نحسبو الليميت ديال بليس لانفيني، نديرو هنا نحسبو الليميت ديال الصورة ديال ربعة الصورة ديال واحد والنهاية ديال زيرو على اليمين. سؤال 3 ألف أدرس الفروع اللانهائية. إذا نبدا أول حاجة نحسب ليميت دو إكس طونفيغا، حنا عندنا دي دو إف تساوي لنا هي من الزيرو حتى لبليس لانفيني، هنا الزيرو عندنا مدخلش. إذا نحسب ليميت ديال إف دو إكس طونفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس. ليميت دو إكس طونفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس اللي هي الدالة عندنا هي واحد ناقص إكس على ربعة عامل لجذر جذر إكس ناقص جوج الكل أس اثنان. إلا جينا درنا هنا التعويض هادي هي بليس لانفيني وهادي هي بليس لانفيني، بليس لانفيني فوق بليس لانفيني، هنا بليس لانفيني هادي عطيني بليس لانفيني بدون إدخال ناقص أولا باستغناء الناقص، وهادي هي بليس لانفيني. إذا بليس لانفيني في بليس لانفيني يعطينا العدد كامل هو بليس لانفيني، ما لا نهاية في زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية ندخل ناقص تولي لي هي موال لانفيني. إذا ليميت دو إكس طونفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي هي موال لانفيني. في هاد الحالة هادي خصني نزيد نحسب دابا. حسبنا الليميت ديال إكس طونفيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس وخرجت لنا هي موال لانفيني. نحدد في هاد الحالة هادي ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس. إذا تعطينا هي ليميت دو إكس طونفيغا بليس لانفيني عندنا إكس واحد ناقص إكس على ربعة عامل لجذر إكس ناقص جوج الكل أو كاري. إذا نقدر نهرس الكسر ديالي هنا إكس تؤول إلى بليس لانفيني هنا واحد على إكس ناقص واختزل إكس مع إكس تبقى لنا هي واحد على ربعة
عامل لجذر إكس ناقص جوج الكل أو كاري. إذن إلا حسبنا دابا هادي عطينا هي زيرو، عدد على ما لا نهاية هو زيرو، وهنا هي بليس لانفيني مضروبة في ناقص، إذا عطينا هي هو لانفيني. إذا ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس على إكس كتساوي لنا موان لانفيني. إذا المنحنى نقد نقولو سي دو إف يقبل فرعا شل جميع اتجاه محور الأراتيب بجوار بليس لانفيني. هنا إذا السؤال 3 باء بين أن سي دي إف يقبل نقطة انعطاف. إذا باش نحدو نقطة انعطاف خصنا نحسبو إف سكوند. لدينا إف بريم دو إكس تساوي ناقص واحد على زوج عامل لجذر إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس ناقص واحد. إذا خصنا نحسبو إف سكوند ديال الدالة إف دو إكس. كنا نحتفظو بهاد العدد ناقص واحد على جوج عدد ثابت ميغيرنا والو، نحتفظو به هنا ونجيو نديرو القوس ديالنا. هي جذر إكس ناقص جوج بخيم عامل لجذر إكس ناقص واحد زائد جذر إكس ناقص جوج عامل لجذر إكس ناقص واحد بخيم. نسد القوس ديالي هنا، اعتذر لا الكتابة اللي شوية زحمة. تساوي إف سكوند دو إكس ناقص واحد على جوج اللي هو عدد ثابت مدخلوش معو اشتقاق. دونك الاشتقاق ديال جوج هي زيرو، الاشتقاق ديال إكس هي واحد على جوج جذر إكس عامل لجذر إكس ناقص واحد زائد الاشتقاق ديال واحد هي زيرو، الاشتقاق ديال إكس كذلك هي واحد على جوج جذر إكس عامل هاد العدد هذا اللي هو جذر إكس ناقص زوج. إذا يمكن لي نعمل بواحد على جذر إكس. إذا هادي اللي هي ناقص واحد على ربعة جذر إكس، لأن جوج مع جوج عامل لجذر إكس ناقص واحد زائد جذر إكس ناقص جوج تساوي ناقص واحد على ربعة جذر إكس عامل جوج جذر إكس ناقص ثلاثة. سيبي دونك نقدر هاد العدد ناقص ندخلو كذلك إف سكوند ناقص ندخلو باش تجيني سهولة في دراسة الإشارة. ربعة جذر إكس عامل لناقص جوج جذر إكس زائد ثلاثة. إذا دراسة إشارة إف سكوند. إذا دراسة إشارة إف سكوند دو إكس. عندنا هنا جذر إكس أكبر من زيرو لكل إكس ينتمي إلى إر نجمة بليس، يعني هنا إكس جذر إكس أكبر قطعا من زيرو لأن إكس من زيرو حتى بليس لانفيني والزيرو خارج يعني ما داخلش عندنا في مجموعة التعريف. إذا من بعد إذا إشارة إف سكوند هي إشارة ناقص جوج جذر إكس زائد ثلاثة. هنا نحاول ندير جدول الإشارات ومن بعد ناخدو هنا زيرو بليس لانفيني ناقص
جوج جذر إكس زائد 3 اف بريم دو اف سكوند عفوا دو إكس و اف دو إكس. إذا إلا جينا لهنا نعدم عندنا 3 على جوج 9 على 4 0 عندنا غير معرفة. إذا ناقص زائد ناقص زائد، وبالتالي تقبل نقطة انعطاف. هنا ندير تحدب هنا تقعر تحدب، وهذه هي نقطة انعطاف. أ تقبل نقطة انعطاف عند 9.4 و اف ديال 9.4 ونحسبوها بشكل عادي. نحسبو الصورة ديال اف ديال 9/4. إذا أ كتساوي 9/4 اف ديال 9/4 مع نحسبو الصورة ديال 9/4 تعطينا هي 55 على 64. إذا 9/4 55 على 64. إذا السؤال 4 ألف بين أن جي دي إكس كتساوي 0 تقبل حلا واحدا ألفا على المجال اللي هو 64 على 9 و 121 على 16. إذا الشرط الأول باش تمكن الدالة باش يمكن المعادلة تقبل حلا واحدا اللي هو ألفا خصني يتحققوا لي الشروط 3. عندنا الشرط الأول اللي هو الاتصال، تكون دالة متصلة على داك المجال اللي هو 64 على 9. عندنا هنا بما أن جي معرفة على المجال 4 بليس لانفيني، إذن جي متصلة على المجال 64 على 9 و 121 على 16، لأن 64 على 9 و 121 على 16 ضمن 4 بليس لانفيني، المجال اللي هو من 4 حتى بليس لانفيني. إذا الحل الشرط الأول اللي هو الاتصال حنا جاوبنا عليه. نمشيو للشرط الثاني. عندنا اف، عندنا جي قصور اف، و اف دالة اف تناقصية على المجال 4 بليس لانفيني، وبالتالي جي تناقصية على المجال 4. نديرو هنا نيشان هي 64 على 9 و 121 على 16، لأن كذلك هذا المجال اللي هو 64 على 9 و 121 على 16 ضمن المجال 4 بليس لانفيني. إذا كنمشي لنا الشرط الثالث والأخير. الشرط الثالث والأخير هو غنحسبو الصورة ديال العدد 64 على 9 وكذلك الصورة ديال 121 على 16، وخاصنا نصيبو الجداء ديالهم كيساوي لنا عدد اللي هو سالب. من بعد ما نحسبو صورة كل عدد اللي هي 64 على 9 هادي غتعطينا اللي هو 17 على 81،
والصورة ديال 121 على 16 كتعطينا العدد اللي هو ناقص 833 على 200. هادو حسبتهم من قبل. إذا الجداء ديال اف دو 64 على 9 فوا 121 على 16 كيعطينا عدد اللي هو أصغر من 0. وبالتالي حسب مبرهنة القيم الوسطية فإن جي دو إكس تساوي 0 تقبل حلا وحيدا ألفا محصور بين المجال اللي هما 64 على 9 و 121 على 16. يعني أولا نقولو حلا وحيدا ألفا ينتمي إلى المجال 64 على 9 و 121 على 16. شو السؤال الموالي 4 باء. بين أن جي تقبل دالة عكسية على المجال اللي هو إذن دالة عكسية على المجال ديالنا اللي هو 4 بليس لانفيني فين واش معرفة الدالة جي. إذن شروط لكي نبين أن الدالة تقبل دالة عكسية. عندنا جي متصلة على المجال 4 بليس لانفيني، كنت سبقنا جاوبنا عليه في السؤال وعرفناه، لأن جي معرفة على 4 بليس لانفيني. هذه باينة لكل دالة متصلة على مجموعة تعريفها. عندنا كذلك جي حسب ما سبق جي تناقصية على المجال اللي هو 4 بليس لانفيني، وبالتالي جي تقبل دالة عكسية جي موان زان دو إكس معرفة على المجال اللي هو جي. نحدد المجال جي بما أن الدالة تناقصية، إذن يعطينا هو الليميت ديال إكس طون فيغا بليس لانفيني ديال إف دو إكس والصورة ديال 4 ونحسبوهم. إذن تساوي موال لانفيني الصورة ديال 4 غنحسبها في الدالة تعطيني هي 1. هذا هو المجال جي قمنا بالتحديد ديالو. نمشي للسؤال الموالي. طيب السؤال 4 جيم. حدد جي موان زان دو إكس ديال الدالة العكسية. إذن عندنا إكريك كتساوي جي موان زان دو إكس لكل إكس ينتمي إلى المجال اللي هو جي. هذه تكافئ باللي جي دو إكس كتساوي إكريك. عفوا جي دو إكريك إذن إكريك كتساوي جي موان زان دو إكس. إكس تنتمي إلى جي، هذه تكافئ بلي جي دو إكريك كتساوي لنا إكس، و إكريك تنتمي إلى المجال اللي هو 4 حتى البليس لانفيني. خدام عليه هادي. إذن غنجي هنا غنعوض فيما كانت شي دالة إكس غنعوضها بإكريك، يعني غتولي لنا
جي إيكغيك يعني 1 ناقص إكس على 4 عامل إيكغيك على 4 يعني نعوض فيما كانش إكس كنعوضها بإيكغيك عامل لي جذر إيكغيك ناقص 2 الكل أو كاري كتساوي لي إكس. يعني نشد واحد ديالنا يعني إيكغيك على 4 خلصتها من ناقص عامل لي جذر إيكغيك ناقص 2 أو كاري كتساوي ناقص إكس زائد 1. إذا ديت الواحد هنا ولات زائد وديت ناقص تخلصت منها هنا بصفة عامة ناقص. إذا ندوز إذا هنا غنحاول عندنا تلاحظوا بما أن إيكغيك تنتمي إلى المجال اللي هو 4 ليس لانفيني 4 بليس لانفيني. إذا غتصبح عندنا هنا ضرب إيكغيك عامل لي جذر إيكغيك ناقص 2 أو كاري كتساوي لنا هنا هي 4 عامل لي 1 ناقص إكس. هنا قد هاد إيكغيك ندير لها هي جذر إيكغيك أس 2 وبالتالي ندخل هنا تولي لنا هي إيكغيك ناقص 2 جذر إيكغيك الكل أو كاري تساوي 4 عامل لي 1 ناقص إكس. إذا نقدر نتخلص من هنا أس تبقى عندنا هي إيكغيك ناقص 2 جذر إيكغيك تساوي جذر 2 اللي هي جذر 4 اللي هي 2 جذر 1 ناقص إكس. إذا الصيغة ديالنا ناخد إيكغيك دير هي جذر إيكغيك أو كاري ناقص 2 جذر إيكغيك درنا زائد 1 ناقص 1 تساوي 2 جذر 1 ناقص إكس. إذا هذه متطابقة هامة رقم 2. إذا تصبح هي جذر إيكغيك ناقص 1 أو كاري كتساوي هاد الواحد ندير هنا تولي هي 2 جذر 1 ناقص إكس زائد 1. إذا كذلك غنتخلص من الأو كاري تبقى لنا هي جذر إيكغيك ناقص 1 تساوي جذر كلي ديال 2 جذر 1 ناقص إكس زائد 1. إذا جذر إيكغيك تساوي جذر 2 جذر 1 ناقص إكس زائد 1 زائد 1 هنا على برا. إيكغيك تساوي الكل أس 2 جذر 2 عامل لي 1 ناقص إكس زائد 1 زائد 1 أس 2. ومنهم جي موان زان دو إكس كتساوي لنا هي جذر زائد 1 أس 2 ديال 2 1 هنا في هاد الجذر مكتبتوش 1 ناقص إكس جذر 1 ناقص إكس زائد 1. استنتج أن ألفا كتساوي 4 زائد 2 جذر 3. وحنا كنعرفو ألفا اللي هو حل للمعادلة. إذا عندنا بما أن
جي ديال ألفا كتساوي زيرو، يعني جي موان زان، جي موان زان ديال زيرو كتساوي لنا. إذن بما أن يستنتج أن ألفا كتساوي 4 زائد جوج جذر 3، بما أن هنا حسب ما سبق راه بينا بلي ألفا كتساوي عندها حل وحيد للمعادلة جي دو إكس. إذن جي د ألفا كتساوي زيرو، يعني جي موان زان دو زيرو كتساوي لنا هي ألفا. إذن نجيو نحاولو نعوضو كل عدد بالقيمة ديالو. إذن جي نعاود نعوضو جي موان زان، يعني جينا هنا هي جوج جذر واحد ناقص زيرو، مكانتش إكس كنعوضها بزيرو، زائد واحد هنا، زائد واحد أس اثنان كتساوي لنا ألفا. إذن جي موان زان زيرو كتساوي ألفا، يعني نمشي للدالة اللي هي الدالة العكسية ونعوض في مكانتش إكس غنعوضها بزيرو، نحصل على جوج عامل واحد ناقص زيرو زائد واحد زائد واحد كتساوي أس اثنان كتساوي لنا ألفا. إذن بعد تجيني هذه هي جذر ثلاثة واحد هي جذر ثلاثة زائد واحد أس اثنان كتساوي ألفا، ومنه نحسبوها بطبيعة الحال، غنحسبو ألفا كتساوي لنا هي 4 زائد جوج جذر 3. نكونو بينا السؤال ديالنا لي هو ألفا كتساوي 4 زائد جوج جذر 3.